السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير أينما كنتم وحيثما تواجدتم. شرحنا لهذا اليوم الموافق الجمعة 5 من شهر فبراير شباط لعام 2021 ميلادية، الموافق 23 من شهر جماد آخر لعام 1442 للهجرة النبوية الشريفة. موضوع الشرح: كيفية التعديل على محرك سمارت فويس أو ما يعرف بالصوت الذكي، وإضافة الأصوات إلى نفس التطبيق، مثلا أصوات عربية أو باللغة الإنجليزية أو غيرها من اللغات. سأضع لكم في صندوق الوصف رابط لتحميل تطبيق APK Editor الذي سنشتغل عليه بإذن الله تعالى، ورابط لتحميل الأصوات الجاهزة لدمجها على محرك سمارت فويس أو ما يعرف بالصوت الذكي. بسم الله، نبدأ الشرح. نفتح تطبيق APK Editor. الأفعال ملفات مسجل الشاشة ملفات أي بيت فيه محرر بروح الانتقال الأعلى زر أي بيت إعدادات. هذه واجهة APK Editor. أي بيت فيه محرر إعدادات. حول. حدد أي بيت فيه من الملف. حدد APK من الملف. هذا إذا كان الملف APK الذي ستقوم بتعديله موجود في كرت الذاكرة أو وحدة تخزين الجهاز. حدد أي بيت فيه من التطبيق. حدد APK من التطبيق. هذا إذا كان الملف الذي ستقوم بتعديله موجود في التثبيت، يعني إذا كان التطبيق مثبت معك. أنا سأختار حدد APK من الملف. حدد أي بيت فيه من الملف. أي بيت فيه محرر بروح 2 واتساب. أي بيت فيه محرر بروح 4 G5. أي بيت فيه محرر بروح 2. أي بيت فيه محرر بيرو. أي بيت فيه محرر بروح أندرويد. أي بيت فيه محرر بروح 2. أي بيت فيه محرر بروح 1. أي بيت فيه محرر بروح 1. أي بيت فيه محرر بروح. أي بيت فيه محرر بروح سمارت فويس 3 1 APK سمارت فويس. طبعا سنعدل على تطبيق سمارت فويس بالإصدار 3.3.1. نفتح تحرير كامل إعادة بناء الموارد. نضغط على تحرير كامل إعادة بناء الموارد. أي بيت فيه محرر بروح. ومن ثم نضغط على زر الملفات. مفتاح اختيار محدد. ومن ثم نضغط على زر أي بيت فيه محرر بروح. مربع اختيار. أي بيت فيه محرر بروح. أي بيت فيه محرر بروح. أسد. أي بيت فيه محرر بروح. ومن ثم نضغط على أي مربع اختيار. أي بيت فيه محرر بروح. مربع. أي بيت فيه محرر بروح. فوكالايزر. ضغطة والثانية مطولة ونكتشف الخيارات. حذف. استخراج. استبدال. إضافة ملف. مجلد جديد. نحن يهمنا في الخطوة الأولى هي استخراج. الرجاء تحديد المجلد الذي تريد الاستخراج إليه. أنا طبعا عامل في وحدة تخزين الجهاز الاستخراج. سأضغط على أوكي. جاري العامل. نجح الحفظ إلى 0. تمام. أي بيت فيه محرر بروح. استخرجت المجلد. الآن سأنتقل إلى الخطوة الثانية. الأفعال مسجل الشاشة. أي مزيد من الخيارات. بحث المستشفى. وهو الدخول إلى ملفاتي. مسجل ملفاتي. أو عفوا وهي الدخول إلى ملفاتي. ملفاتي زر بطاقة قوس أيس 0 1 2 من العناصر 0. طيب أنا اليوم سأضيف صوت ماجد. تمام. 1 عنصر 0 5 0 2. طيب دخلت إلى المجلد الذي يحتوي على صوت ماجد. طبعا ملحوظة هامة: عندما تقوم بتنزيل الأصوات ستكون مضغوطة
تمام. أنت تقوم بفك الضغط حتى تظهر المجلدات. أن تنقل طيب. إلى الأعلى زر. مجلد ماجد يحتوي على مجلدين. عنصر 0 المجلد الأول به عنصر واحد، 4 من العناصر والمجلد 0 5 0 الثاني 7 دقائق به صباحا. 4 عناصر. طبعا هذا مجلد ماجد بجودة الكومباكت. سأقوم بتحديد جميع العناصر اللي في المجلد الأول. قوس أيسر. بطاقة ملفات مزيد من الخيار. سأقوم بتحديد جميع العناصر الموجودة في المجلد الأول، حذف. مشاركة التفاصيل. نسخ. وسأعطيها نسخ لأني أنا يعني أرغب بالاحتفاظ بهذا العنصر. زر. تمام. أرغب بالاحتفاظ بهذا العنصر. زر. الأصوات. سأعطيها زر. نسخ. النسخ. إلغاء. تحديد. أعرف بطاقة. وحدة الآن سأتحرك إلى وحدة تخزين الجهاز وأبحث عن فوكالايزر، 7 من وسأعطيه نسخ هنا. النسخ هنا. جاري النسخ. اسم المجلد عفوا اسم الملف مستخدم بالفعل. تمام. يعني واجهتنا هذه الرسالة لأن المجلد الذي قمنا باستخراجه فيه عنصر بنفس هذا الاسم، لأن المجلد أصلا يحتوي على أصوات روبوت روسية وإنجليزية وغيرها. تمام. لديك بالفعل من تطبيق على كل العناصر مربع اختيار غير محدد. للحرص نحن نضغط في أي مرة على تطبيق على كل العناصر، نحدده ونضغط على استبدال. الآن انتسخ. الآن نعود مرة أخرى إلى مجلد ماجد. مساحة في وحدة بطاقة. 0 1 2 قوس أيسر 1. تمام. واحد عنصر. وننسخ العنصر الذي في المجلد الثاني، نعطيه نسخ. مشاركة التفاصيل. نسخ أو نقل أو كما تحبون. وبإمكانكم تطبيق نفس الخطوات وإضافة أكثر من صوت على التطبيق. 4 من العناصر. طبعا أنا عملت لكم أصوات زر. يعني جاهزة موجودة في 1 عنصر 0 5 0 زر. كل مجلد. مثلا الأصوات العربية بجودة الكومباكت مع اسمنتا الأصوات بلاس العربية في تطبيق. عملتها في مجلد فوكالايزر. بإمكانكم بعد يعني أن تحملوها الملفات مزيد من الخيار. البحث. وتعملوا استخراج للمجلد الموجود في يعني التطبيق نفسه، أن تضغطوا على استبدال المجلد، يعني تعلموا على المجلد الذي تنزلوه وتعطوه نسخ، ولكن ليس المجلد مثلا الأصوات العربية طراز كومباكت مع سمنتا بلاس، تقوموا بنسخه وتدخلوا عليه وتنسخوا من داخله مجلد فوكالايزر. ملفات النسخ. إلغاء. أعرف بطاقة. وحدة التخزين. الآن سنعود إلى فوكالايزر لننسخ. 1 عنصر 0 5 0 2 0 4 0 10 من العنصر الثاني. جاري النسخ. تمام. أن تنقل انتسخ. 3 8. الآن نعود إلى تطبيق أي بيت فيه محرر بروح. APK Editor. أي بيت فيه محرر بروح. سنجد نفس الصفحة. أي بيت فيه محرر بروح. وسنختار فوكالايزر مرة أخرى ونضغط ضغطة والثانية مطولة. حذف. استخراج. استبدال. في هذه المرة سنضغط على استبدال. حدد مجلد الذي تريد استبداله. أي بيت فيه محرر بيرو. حدد المجلد الذي تريد استبداله. أي بيت فيه محرر بروح. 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 نضغط على فوكالايزر. أي بيت فيه محرر بروح. زر. ونضغط على زر زر. أوكي. ستخرج لنا رسالة. تأكيد استبدال الدليل. هل أنت متأكد من استبدال؟ نعم. 0. نعطيه نعم. نعم. زر. أي بيت فيه محرر بروح. زر. خلاص بهذه الطريقة نكون قد يعني أكملنا عملية النسخ واللصق. كل ما بقي هو أن نعطيه زر بيلد أو بناء. زر. اسمه هذا الزر. زر. طيب. أي بيت فيه محرر بروح. قيد يعني التجهيز. تمام.
انتظر. ترانا زايلين واكثر من الخير اللي فيه المعجزات. جنات ربي عدها للمتقين من لازموا سبل التقى حتى الممات. ننتظر الآن. نجح أي بي كي. التطبيق مثبت بالفعل. يعني هو التطبيق أصلا موجود معي، أنا استخدم نسخة سمارت فويس، ولكن نحن سنثبت هذه النسخة للتأكد هل نجحنا في الشرح وجهزنا الصوت المطلوب أم يعني لم نتوفق في الشرح. طيب النسخة تثبت كما تشاهدون. هل تريد إلغاء زر تثبيت زر؟ عفوا يعني أنا لم أضغط على زر التثبيت مجددا، ضغطت مرة واحدة. عفوا النسخة الآن تثبت كما تشاهدون. جاء التثبيت. شباب أرجو المعذرة على الإطالة، ولكن لإفادتكم ولكي يكون الشرح أفضل. يغفر ذنوبكما بقى من سيئات واجلس مجالي نسى الرجال الصالحين. ما شاء الله تم تثبيت التطبيق، وكما تسمعون هذا هو صوت ماجد قد اشتغل بالفعل معنا. شرحنا لهذا اليوم انتهى، حتى نلقاكم في شروحات قادمة. دمتم في رعاية الله وحفظه. تقبلوا خالص تحياتي، أخوكم أبو هشام صابر عوض حسين الزبيري.